السلام عليكم. الله يا اختي ايمان. وئام، كي حبي؟ لاباس عليك؟ مرحبا بك. تا ربي، قولي لي الله، قولي لي يا وئام، ربي كي درتي ليها؟ انا عارفه هاد الصالون، انا كيطلعوا لي في التيك توك 6 المليون، 7 المليون. كي درتي ليها وانت جالسة في الدار؟ ها جالسة في الدار، انت مدورة بك الفلوس، catalogue، stylo، produit ات. والله حتى خدامه، قسما بالله دابا خدامه. شنو هي خدمتك؟ خدمتي اختي من الدار، غير من التليفون. كي درتي وصلتي هاد الفلوس وهاد الملايين؟ صبر الله سبحانه وتعالى، جاتني البكيه وغير جاتني البكيه قسما بالله. انا بكيت قبل منك ملي شفت الفيديو ديالك، لانك تبارك الله خدمتي على راسك، ماشي ما خدمتيش على راسك، راه انسانه رائعة. بزاف ديال الناس كيقولوا وئام ما قارياش، بزاف ديال الناس كيقولوا وئام. كنقولوها. تسلفت باش بديت لكم المشروع ديالي، اقسم بالله تسلفت باش بديت على خواتي. الفضل كيرجع الله سبحانه وتعالى لهذا التليفون. انا خدامه من البيرو ديالي وسط داري، دابا خدامه كنسجل في الفيديو كندوز في les commandes على خواتي. تقدر اي امراة مغربية ما كانتش قارية تجي تلتحق في pharmacie، تقدر اي امراة مغربية ما عندهاش راس المال باش تبدا تلتحق في pharmacie. التجارة فابور، الصالون كامل اللي درتو وداري كامل اللي عايشه فيها ما شاء الله، الله يبارك. افضل الله سبحانه وتعالى فضل هذا الكاتالوج هذا. كل وحده بغات تنضم لعائلة pharmacie وتغير الحياة ديالها، مرحبا بالتجارة فابور. الحمد لله كيكونوا عندك جوج الارباح، الربح الاول هو البيع والشراء على راسك. كنشرح دابا العيالات كيفاش غيربحوا في ال produit. عارفه هذا ال produit انه كيدير 139 درهم في الكاتالوج، انت اللي كتسجلي في الشركة كدير دابا ناقص 50%، كدير غير 67 درهم. ولكن سمحي لي، واش هذا ال produit هو اللي دار لك هذا الصالون وهذا الدار وكل شيء؟ اييه اختي. يعني واش بديتي بهذا الكاتالوج باش وصلتي لهذا الشيء؟ اقسم بالله وصلت بهذا الكاتالوج وبهاد les produits باش وصلت في هذه الشركة. الحمد لله pharmacie كتعطيني 4 المليار ديال السلعة اللي كتحكم فيهم كما بغيت غير من التليفون ديالي. تبارك الله. كندخل السلعة كتصنع في المغرب ولا شنو؟ كتصنع اختي في تركيا. و4 المليار من تركيا عندنا هنا. اكثر dépôt، شركه، موظفه، service réclamation، service transport، اداره، هادشي كامل. هاد الدويره هادي. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك اختي ايمان، عويناتك اللي زوينين، عويناتك اللي زوينين اختي ايمان، تبارك الله عليك ما شاء الله. سيري ديري دوره كاملة ماشي مشكل، تفضلي الدار دارك اختي، تفضلي الدار دارك. انا عجباتني دارك ما نكذبش عليك، حمقتني. وملي كان الاخوات اللي كتشوفوا كل درتو من شركة pharmacie، اقسم بالله هادشي كامل درتو في دار شركة pharmacie الاخوات. الحمد لله هادشي وصلت لي بالخدمة ديالي والمجهودات ديالي، وما قارياش وافتخر، ما قارياش وافتخر اني ربت بيت ما قارياش وقدرت ندير هادشي في pharmacie. بغات تجي تسجل مرحبا بيا، التجارة فابور، تعطي راسها فرصة وتجي تلتحق في pharmacie ودير هادشي كامل تبارك الله غير من pharmacie الاخوات. كتلقاي المنتوجات ديال pharmacie كاملة تبارك الله. شركة pharmacie هي احسن شركة في المغرب اللي غتحققي بها الاحلام ديالك، اللي كتعطيك نسبه الارباح 22% على النقاط، وكتعطيك 30% و50% على البرومو والعروض، والتجار فابور، وتوصل لجميع انحاء المغرب ب 20 درهم زائد في كل commande كدوزيها كتاخذ عليها حتى 600 درهم ديال السلعة فابور. مرحبا الف مرحبا الاخوات، جيو التحقوا بينا وجيو خدموا على راسكم والتحقوا ب la marque ديال pharmacie والتجارة فابور الاخوات. مرحبا الف مرحبا بكم كاملين. اللي بغات تغير من الحياة ديالها وتخدم على راسها، تطور راسها، تطور حياتها، تبدل من فراشها، من دارها، من احلامها. ها هو المكتب ديالي، هذا هي بلايصتي، هذا هو المكتب ديالي. هذه هي حقيقة ربة بيت، مقاوله حره، صاحبه شركة، صاحبه المال والاعمال، صاحبه الفلوس ومجموعة تبارك الله. كنتشرفوا بك وئام. انا كنتشرف بك اختي، انا كنتشرف بك ايمان. نحن فخورين بك. درنا هاد الفيديوهات لا لا ايمان باش نقربوكم من الخدمة ديالنا. جيو تسجلوا، جيو التحقوا بينا، جيو خدموا على راسكم، جيو كوني ربة بيت في نفس الوقت، المكتب ديالك في دارك في تليفونك. مرحبا بك اختي. شكرا.